السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. واش راكم خاوتي خواتاتي؟ ان شاء الله تكونوا كامل بخير وعلى خير، والفيديو تاع اليوم يلقاكم في احسن الاحوال. هذو هما السكاكر حبيبتي اللي حضرتهم لعبد الله باه يديهم في يدو للحفله تاع اخر الفصل. ان شاء الله يا ربي تنال اعجابه وتنال اعجاب الاصدقاء تاعو. هذه مهم حبيبتي، كان قال لي في الليل ماما واش ديري لي، وانا كنت عيانه وما على باليش كامل واش راح ندير، ولكن بعد صلاة الفجر يعني جاتني فكرة انه علاه الدراري يحبوا كامل السكاكر وعلاه ما ندير لهمش هذو السكاكر كما يقولوا لونين و بثلاثة الوان، ثلاثة اذواق عفوا. درت عطر شوينغوم، عطر الفراوله وعطر الموز، ما شاء الله يعني تبارك الرحمن. même الاشكال في كما يقولوا يفرحوا بها قبل ما ياكلوها. درت لهم الفراشة والنحله، الدعسوقه، الازهار، يعني ما شاء الله تبارك الرحمن. المهم اذا عجبتكم الفكرة خلوا لي في التعليق. سلام.